Hey guys، صباح الخير، كيفكم؟ So صاحية، انكسر ظفري. اول اشي رح اعمل ملو لاظافري، كمان شوي عندي دور اظافر. كتير تعبانة وماليش خلق اروح، وموجوعة لانه في لي تلبسي من التلابيس تاع اسناني فلتت امبارح وانا عم بعمل تحدي السكر والبطيخ والتوت. الله يلعن عرض الساعة اللي قررت اعمل فيها هيك ترند. المهم guys، طمنوني عنكم. اليوم يوم الاحد، فهي المنظفة اجت لعندي عم بتساعدني بالبيت، وعندي دور اظافر كمان شوي، فمش عارفة انه لون رح اعمل. وبس، انتو شو عم تعملوا؟ على فكرة عبيت الكاميرا لأنه رح أصور لكم فيديو اليوم أو بكرة، رح أبلش فيه، بتوقع بكرة. كثير محمسة لأنه خلص قررت أرجع على اليوتيوب، فترقبوا ترقبوا لفيديو يوتيوب. Yes guys، خلينا نطلع على دور الأظافر. مش عارفة أنا وين أعمل، جوعانة، مش عارفة إيش آكل يا guys. هسه بنشوف، بدي أوصل عند صاحبتي لأن بدي أعمل أظافري أول إشي. الأعوال الهندية بدان أسبوعين، فالترند كفار رح يخلص يعني، فعلى الفاضي إنه أصوره إسا، بحسش إنه رح يزبط. انتوا مش قادرين تفهموا شو صار. انا التقيت حاليا بعمارة بيتي، ما صورتش، اختفيت دغري. صح لما كنت نازلة على السيارة التقيت بالشخص اللي بصف محله الي سنة، وشافني صراحة وما فيش كيف كان مهرب. والخنايا تاع بيته، الخنايا تاعت بيته تكسرت قبل فترة. حطش على ذمتي وين كسرها، مش انا. بالمتسليمات او بالكاميرات كان في شباب، بس انا بعرفش من الشباب، انا ما خصنيش. فاسا كان يسالني، قلت له انا شو خصني في اثبات انه انا بالمتسليمات مش انا. المهم انا ما خصنيش، مش انا اللي كسرتها ومش انا اللي خربت الخنايان كله، مش انا اللي خربته، شباب بالكاميرات بيقولوا انه شباب، بس مش معروف من هذول الشباب. يروح يدور على موشي بخوف بخوف بعرفش ايش. Yes guys، وصلت على دار الاظافر، اختاروا معي لون. انا لون حاعمل مش عارفة، بدي لون صيفي بس يكون شوي هيك شتوي كمان، مش عارفة. حاختار لون حلو. طبعا عم بعمل اظافري، الشغل بده تركيز، عشان هيك صديقتي مركزة. نسأل سبير أسئلة عني. سبير، بسألك سؤال، بس أجي أعمل أظافر عندك بجننك ولا لا؟ مرات. شنو مرات؟ مرات اه، مرات لا. كتير كتير بيسألوني البنات على سناب قد ايه وقت بياخد لنا لأعمل أظافري. Wow، كل مرة اشي شكل. يعني؟ شو يعني؟ يعني قد ايه تقريبا؟ يعني تلوي شو المصيبة اللي بتيجي فيها. أقل وقت 3 ساعات ونص إذا مش عاملة إجرائي. اه، الطول أنا بفهمه. قد ايه الطول تاعنا؟ احنا عنا هون هسه بقول لك بالضبط. اكس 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 لارج، صح؟ هسه بقول لك بالضبط من ناحية سنتي. ما هو نحن كل اشي اطول كل ما يكون احلى. كيف سيرتك انت يا وحياة الله في حدا بكرهني، اقسم بالله العظيم. انتوا مش قادرين تفهموا، نحن قلنا ساعة بنشيل اظفر، بنشيل لون وبنحط لون. اخر اشي قررت خلص انه ازرق، بس مش عارفة انه ازرق. ايش رأيكم بالاظافر؟ حلوين؟ وعملت اجري ازرق. انا اناشد حقوق الانسان يخلصني من الدبابير الموجودة بالصيف. تعبت خلاص، تشوهت.